اهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده فيديو حلو ومميز. هنعمل وحدة بيسموها مندالة، وفي ممكن تعملي منها شغل كتير قوي للكروشيه. شغلها بسيط، عدد سطور بسيطة هتكوني منها وحدة حلوة جدا. تابعوني للآخر. المقاس بتاعها 14 سنتي. ده القطر بتاعها. هنشوف دلوقتي الادوات والطريقه اللي هنشتغل بيها الوحده. الادوات بتاعتي هشتغل بخيط هيمالايا افريداي، وده للشرح. الخيط رقمه 746. انا هنا هشتغل بابره رقم 4، وطبعا معايا الستitch ماركر لو انا هتلخبط، وعندي ابره التشطيب بتاعتي، وعندي المقص بتاعي والمزورة علشان اعرف مقاس القطر بتاع الوحدة هيطلع كام في الاخر. هنا علشان تبتدي الوحدة ممكن تعملي دايرة سحرية، وممكن تشتغلي 4 سلاسل وتقفلي بمنزلقة، او 5 سلاسل وتقفلي بمنزلقة. انا هنا هشتغل بدايرة السحرية. كل الدروس الاساسية هسيبها لكم فوق في الاي وتحت في صندوق الوصف. انا هنا عملت 3 سلسلة ارتفاع، وهعمل جوه الدايرة 19 غرزة عمود بلفة علشان يبقى مجموع الغرز عندي 20 غرزة عمود بلفة. يعني هنا أنا حسبت 3 سلسلة ارتفاع من ضمن العدد. هكمل لل20 غرزة عمود بلفة وارجع لكم. أنا خلصت ال20 عمود. هشد الخيط علشان أقفل الدايرة، وهقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 علشان اقفل اول دور. طبعا انت ممكن تغيري الوان كتير، تعمليها كذا لون بكذا درجة، وممكن تشتغليها بنفس اللون تبقى وحدة سادة بتشدي الخيط كويس. يلا بينا ندخل على الدور التاني. عشان نبتدي الدور التاني هرتفع 3 سلاسل اللي هو بمثابة اول عمود، وبعد كده هعمل 4 سلاسل بمثابة مسافة. ولو انا هتلخبط، وده بالنسبة للمبتدئين، احط ستيتش ماركر في السلسلة التالتة بالشكل ده علشان او اعرف اخر العمود فين اللي انا هشتغل. هلف الخيط، هسيب غرزة وادخل في الغرزة اللي بعدها واعمل غرزة عمود بلفة و4 سلسلة مسافة بالشكل ده كده. الف الخيط على الابرة، اسيب غرزة او افوت غرزة وادخل في الغرزة اللي بعدها واعمل غرزة عمود بلفة بالشكل ده كده، ومسافة 4 سلسلة. يبقى ده التكرار بتاعي، ان انا هسيب غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعدها عمود بلفة واعمل 4 سلسلة مسافة. هكمل بقية الدور وارجع لكم. هنا انا وصلت لنهاية الدور. هقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 اللي انا حطيت فيها الستيتش ماركر او علامة الغرز بتاعتي. هقفل بغرزة منزلقة في السلسلة الثالثة بالشكل ده كده. عندي هنا 10 عمود و10 فراغات، كل فراغ 4 سلسلة. يلا بينا نشوف الدور الثالث. نيجي للدور الثالث. عندك طريقتين، ان انتي تطلعي 3 سلسلة بمثابة عمود، او ان انتي تعملي غرزة منزلقة وتخشي جوه الفراغ وتطلعي ال3 سلسلة اللي هما بمثابة عمود وتعملي جنبهم 4 عمود بلفة، يعني مجموع 5 عمود بلفة. انا هنا عشان يبقى مكان القفل اللي انا بوصل بيه هو 1، فهعمل 3 سلسلة، هلف الخيط وادخل جوه الفراغ، اعمل هنا 4 عمود بلفة علشان يبقى المجموع 5.
بالشكل ده كده. وممكن ان انا احط ستيتش ماركر بتاعتي في السلسلة رقم 3 بالشكل ده كده، علشان اعلم انا هقفل اخر الدور فين. هلف الخيط على الابرة وادخل في الفراغ اللي بعده، اعمل 5 عمود بلفة. يبقى التكرار بتاعي ان انا هدخل في كل فراغ 4 سلسلة، اعمل فيه 5 عمود بلفة. ده هيكون التكرار بتاعي في الدور ده. كل فراغ هيبقى فيه 5 عمود بلفة. هنكمل الدور وارجع لكم. هنا وصلت لنهاية الدور الثالث. هقفل بمنزلقة في السلسلة رقم 3 اللي انا حاطة فيه الستيتش ماركر. عدد الغرز اللي عندي 50 عمود بلفة، وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. الدور الرابع هرتفع 3 سلسلة، احط الستيتش ماركر في السلسلة رقم 3 عشان ما اتلخبطش، وده مهم جدا بالنسبة للمبتدئات. بعد كده هاخد مسافة 3 سلسلة تانية، وبعد كده هبتدي اشتغل في ال5 غرز اللي انا عملتهم من السطر الاولاني. هنا عملت 3 غرزة سلسلة، حطيت ستيتش ماركر في السلسلة الثالثة، بعدين ارتفعت 3 سلسلة مسافة. هلف الخيط على الابرة، وبالنسبة لأول مجموعة هدخل في أول عمود أنا اشتغلت فيه وارتفعت بيه، هشتغل فيه عمود وما كملوش، ده أول غرزة. هلف الخيط، والأربع عواميد الجداد هبتدي أشتغل فوق كل غرزة عمود وما كملوش. طبعا الغرزة التانية بتبقى دايما ضيقة اللي هي بعد سلسلة الارتفاع. هشتغل فوقيها عمود وما كملوش بالشكل ده. التالتة هشتغل عمود وما كملوش، ألف الخيط على الإبرة. الرابعة عمود وما كملوش، ألف الخيط على الإبرة. والخامسة عمود وما كملوش. هيبقى عندي بالشكل ده 6 حلقات على الإبرة. ألف الخيط واسحب منهم كلهم واخد 3 سلسلة مسافة. في السطر اللي فات كنا بنعمل في الفراغ 5 عواميد في كل فراغ. هاجي انا هنا بعد ال3 سلسلة من الدور اللي انا بشتغل فيه ده، هلف الخيط على الابرة وادخل ما بين المجموعتين هنا واعمل عمود بلفة بالشكل ده كده، 3 سلسلة مسافة، علشان هبتدي اعمل مجموعة جديدة من العواميد اللي مش كاملة. يعني ارتفعت هنا، عملت العمود بتاعي 3 سلسلة، لفيت الخيط على الإبرة. فوق كل عمود من دول هعمل عمود غير كامل أو غير مكتمل. هدخل في أول واحد، هلف الخيط على الإبرة بعد ال3 سلسلة مسافة، هشتغل في أول واحد عمود وما كملوش، تاني غرزة عمود وما كملوش، تالت غرزة عمود وما كملوش، رابع غرزة عمود وما كملوش، خامس غرزة عمود وما كملوش. هيبقى عندي 6 لفات على الإبرة. ألف الخيط واسحب منهم كلهم، يعني بعمل تناقص في 5 غرز مرة واحدة. هعمل مسافة 3 سلسلة، ألف الخيط على الإبرة، هدخل
ما بين مجموعتين الخمس عواميد من السطر اللي فات، واعمل في النص غرزة عمود بلفة. ده هيكون التكرار بتاعي، ان انا بعمل 5 غرز غير مكتملة، بقفلها واخد 3 سلسلة مسافة، وبعمل عمود بلفة ما بين المجموعتين بتاع 5 عواميد، واخد 3 سلسلة مسافة. هلف الخيط على الإبرة واعمل برضو 5 عواميد غير مكتملة، مجموعة من 5 عواميد غير مكتملة. يعني ده التكرار بتاعي، ان انا بعمل عمود 3 سلسلة، بعد كده بشتغل 5 عمود غير مكتمل وباخدهم كلهم في غرزة واحدة، بعد كده بقفلهم وباخد مسافة 3 سلسلة، وبعد كده بشوف انا واقفة في اي جزء. هنا انا خلصت اول مجموعة اللي عملت فيها 5 عواميد غير مكتملة، وقفلت الغرزة وخدت المسافة بتاعتي. الف الخيط، وما بين المجموعتين من ال5 غرز او ال5 عواميد، 5 عواميد هنا و5 عواميد هنا، ادخل في النص ما بينهم واعمل غرزة عمود بلفة. وطبعا منساش 3 سلسلة مسافة بالشكل ده كده. اتمنى ان الفكرة تكون واضحة. هكمل بقية الدور وارجع. انا خلصت الدور، عندي 10 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 5 عواميد غير مكتملة، وعندي 20 فراغ 3 سلسلة، وعندي 10 عواميد بلفة. هشيل ستيتش ماركر واقفل مكانها بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. الدور الجديد هنرتفع 3 سلسلة، هنلف الخيط على الإبرة، وفي كل فراغ هيقابلنا جواه 4 عمود بلفة. بالشكل ده كده. يعني إجمالي العواميد اللي اشتغلناها فوق الارتفاع هيبقى 3 سلاسل أول عمود، بعد كده في أول فراغ قابلنا عملنا، هنلف الخيط، بعد كده هنشتغل هنا. التكرار هيبدأ من هنا، هنشتغل في الفراغ ده 4 عمود بلفة في الفراغ زي ما انتوا شايفين كده، وهنعمل عمود فوق العمود اللي من السطر السابق بالشكل ده كده، وفي الفراغ اللي جنبه هنعمل برضو 4 عمود بلفة. هو ده التكرار اللي احنا هنفضل ماشيين بيه طول الدور ده. التكرار بتاعي بيبدأ ان انا عندي فراغين ما بين كل مجموعة والتانية. هنا هشتغل 4 عمود بلفة، فوق العمود ده هشتغل عمود و4 عمود بلفة، يعني مجموعة. التكرار اللي انا هعمله 9 عمود بلفة في كل من لاية واحدة، عمود واحدة، 4 1 4. ده شكلها. هكررها معاكم كمان مرة. هنا هشتغل في الفراغ الاولاني اللي قبل العمود 4 عمود بلفة، اتمنى تكون واضحه لكم كويس بالشكل ده كده. الف الخيط، وفوق العمود بتاعي اشتغل عمود بلفة، وفي الفراغ اللي بعد العمود برضو هشتغل 4 عمود بلفة.
فده التكرار بتاعي لغاية نهاية الدور. هكمل بقية الدور وارجع لكم لنهاية الدور الخامس. عندي 90 عمود بلفة، وهقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. طبعا المبتدئات يعلموا بستيتش ماركر بحيث ما يتلخبطوش هيقفلوا فين، بالشكل ده كده. هو السطر رقم 6. ارتفع سلسلة واعمل غرزة حشو مكان ما ارتفعت بالشكل ده كده. هاخد ستيتش ماركر اعلمها. بعد كده هعمل ده التكرار بتاعي 5 غرز سلسلة، وهسيب غرزتين من تحت، وفي الغرزة التالتة هشتغل غرزة حشو. يبقى اشتغلت هنا غرزة حشو 5 سلسلة، وسبت غرزتين من تحت، واشتغلت في التالتة غرزة حشو. اشتغل 5 سلسلة مسافة بالشكل ده كده. اسيب غرزتين واشتغل في اللي بعدهم او التالتة غرزة حشو. ده التكرار بتاعي 5 سلاسل، اسيب غرزتين وادخل في اللي بعدها واعمل غرزة حشو. هكرر داير داير او طول الدور كله لغاية ما اوصل للاخر واوريكم هننهي السطر ازاي. وصلت لاخر الدور، هشيل الستيتش ماركر من غرزة الحشو الاولانية عشان اقفل بيها بغرزة منزلقة علشان انهي الدور بالشكل ده كده. الدور السابع هبتدي ان انا ادخل بغرزة منزلقة جوه الفراغ بتاع ال5 سلاسل، اشتغل سلسلة واعمل غرزة حشو بالشكل ده كده، عشان هي دي بداية السطر او الدور الجديد بتاعي. اقفلها بستيتش ماركر، وهنا الموضوع هيبقى اسهل. غرزة حشو عملت ابتديت بيها الدور 5 سلاسل بالشكل ده كده، اخش في الفراغ اللي بعده واعمل غرزة حشو زي غرزة الشبكة بالظبط، اللي هي 5 سلاسل، وادخل في الفراغ اللي بعده اعمل غرزة حشو. ده التكرار بتاعي، ان انا اعمل 5 سلسلة وبعدين ادخل في الفراغ الجديد اعمل غرزة حشو. 5 سلسلة وادخل في الفراغ اللي بعده اعمل غرزة حشو. هكمل الدور وارجع لكم. هنا وصلت لنهاية الدور السابع، هقفل بغرزة منزلقة في غرزة الحشو بالشكل ده كده. الدور الثامن هنبدأ نشتغله ان احنا هندخل نعمل غرزة منزلقة جوه الفراغ، هشتغل سلسلة، اعمل غرزة حشو، اعلم غرزة الحشو بتاعتي. لو انتي بنفس اللون هتعلمي الغرزة بحيث ما تتلخبطيش، عشان غرزة الحشو هتبقى صغيرة ومش باينة. لو بتغيري الوان في الادوار يبقى هتبان، ممكن برضو تحطي علامة غرز علشان ما تتلخبطيش.
يبقى في اول فراغ انا انتقلت له بغرزة منزلقة، عملت غرزة حشو، ارتفعت السلسلة وعملت غرزة حشو، هلف الخيط على الابرة وادخل في الفراغ اللي بعده. هنشتغل 4 عمود بلفة بالشكل ده كده، وبعد كده هعمل غرزة بيكو اللي هي مكونة من 3 سلسلة، وهقفل الغرزة في راس العمود رقم 4. هاخد اول ضلعين في العمود بالشكل ده كده، وهقفلها بغرزة منزلقة، وكده انا عملت غرزة البيكو. هتبان بس بعد اما نعمل 4 غرز عمود بلفة علشان نقفل الصدفة بتاعتنا. هي صدفة بتتعمل بطريقة مختلفة غير الصدفة العادية. ده شكلها. هنا ابتدينا اول فراغ عملنا فيه حشو، بعد كده الفراغ التاني اشتغلنا فيه 4 عمود بلفة وعملنا غرزة بيكو وقفلناها ب4 غرزة عمود بلفة تانية. هكررها معاكم تاني. الفراغ اللي بعده هنشتغل غرزة حشو، هلف الخيط على الإبرة، اشتغل جوه الفراغ ده 4 عمود بلفة، غرزة بيكو 4 عمود بلفة. يبقى التكرار بتاعي فراغ فيه حشو، والفراغ التاني فيه 4 عمود بلفة، غرزة بيكو 4 عمود بلفة. كده عملنا 3 سلسلة عشان نكون غرزة البيكو. هندخل في الضلعين بتوع العمود الرابع، نسحب خيط ونسحب من الحلقة اللي على الإبرة بمنزلقة، وبعد كده نلف ونشتغل 4 عمود بلفة علشان نكون الصدفة بتاعتنا. بالشكل ده كده. هنكرر داير ما يدور، اللي هو صدفة هتبقى غرزة حشو، صدفة 4 عمود بلفة، غرزة بيكو 4 عمود بلفة، وغرزة حشو 4 عمود بلفة، غرزة بيكو 4 عمود بلفة. هكمل بقية الدور وارجع لكم ونشوف النهاية هتبقى ازاي. انا خلصت الدور الاخير، الدور الثامن. هشيل الستيتش ماركر بتاعتي واقفل بغرزة منزلقة في غرزة الحشو بالشكل ده كده علشان انهي الشغل بتاعي، وعلشان نتأكد ان شغلنا مظبوط. احنا كان عندنا من الدور السابع 30 فراغ، لو بنشتغل فراغ فيه غرزة حشو فراغ فيه الصدفة هيبقى 15 غرزة حشو و15 غرزة صدفة. ده علشان نتأكد ان احنا شغلنا مظبوط والعدد بتاعنا مظبوط. ده شكلها في الاخر. طبعا انا هنضف الخيوط وارجع لكم. ده شكلها بعد ما نضفت الخيوط، وعلشان هنا انا بعمل الشرح بخيط الهيمالايا، فانا هوريكم لو حد هيشتغل برضو بخيط الهيمالايا زيي. هتطلع 19 سنتي، ده لو استخدمتي ابرة 4 ونفس سمك الخيط. اما لو اشتغلتي بخيط مختلف وابرة مختلفة فطبعا المقاسات هتختلف. يعني مثلا انا هوريكم دلوقتي ده بخيط اليس ديفا. انا استخدمت هنا لونين علشان اوريكم الفرق ما بين السادة والملون شكله عامل ازاي بالشكل ده كده.
وطبعا المقاسات هتختلف. وفي ان انا برضو بعمل نفس الوحدة بالخيط كوتون جولد، برضو الفرق واضح في المقاسات. وبرضو انا هنا عملتها بكذا لون علشان تبين شكل الغرزة نفسها. هنا الكوتون جولد لو حد هيستخدم كوتون جولد بإبرة رقم 3 هتبقى تقريبا 16 سنتي. اما لو حد استخدم خيط اليس ديفا هتبقى 14 سنتي. فعلى حسب سمك الخيط ورقم الإبرة الوحدة هتكبر أو تصغر. طبعا لو اشتغلتي بخيط صوف أو خيط سميك مع إبرة مناسبة هيبقى أكبر، وهيبقى مقاسه نفس تقريبا مقاس الهيمالايا افريداي، أو يمكن كمان مقاسه يكون أكبر من كده بكتير. أتمنى أن يكون الشرح كان واضح والفيديو كان بسيط. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيهات علشان يوصلكم كل جديد بنزله. اشوفكم الفيديو الجاي.